السلام عليكم البنات، نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. اللي مازال ما خبط like يخبطها ويفعل الجرس، وبالنسبة للناس اللي مازال ما داروش اشتراك يشتركوا في القناة وخليوا لي التعاليق ديالكم، راني كنقراهم كاملين. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم. اليوم غادي نهضروا على فاتي، على سامية عاتق وخواتاتها وصوفيا طالوني، حيت ديما الموضوع اغلب الفيديوهات اللي عندي ديما كيهضروا على صوفيا طالوني، مع تبارك الله ما شاء الله قمة الشوهه اللي كيدير والتخلويض والتخربيق اللي كيدير شهروه. غير بغيت نهضر على هاد سامية عتيق وخواتاتها اللي باغيين يديروا اي حاجة على قبل الشهرة، على قبل ال buzz. شنو قال لهم راسهم؟ قال لهم راسهم حكا ما حكا جيو نتحاماو ونتفقوا باش نكسبوا المشاهدات، وكل وحده تعارف الاخرى اللي كتقول ليها لا عاقرة لا ما والداش، كل وحده وشنو كتقول. انا اللي ما بغاش يتفهم ليا هو علاش هاد الشوهه كاملة. راه بامكانكم ديروا محتوى نقي واللي تشاف ليكم. علاش نتوما ضروري، علاش حنايا المغاربة سبحان الله العظيم ضروري من الشوهه باش اننا نتشهروا، باش اننا يدخلونا متابعين جداد ونطلعوا لل tendance. علاش ديما ال tendance المغربي عبارة عن شوهه؟ ما عمرني شفت شي حاجة بالخصوص في هاد الاواخر شي حاجة اللي زوينة من غير داكشي اللي دارت ميس دعاء، كنعيدها وكنكررها، نتقبلوه حيت شرفات بالمغرب، شرفات بالتقاليد ديالنا المغربية في دبي، يعني تستاهل انها تبقى في ال tendance حتى شهر، علاش لا. ولكن بحال هاد الشوهه هادي انها تطلع لل tendance راه حشومه، راه حشومه علينا حنا اللي كندعمو هاد المشاهير ديال الشوهه. كنخليو مؤثرين زوينين كيديروا محتوى نقي، محتوى ديني، محتوى اخلاقي، محتوى تعليمي تحفيزي. علاش ما كنلقاوش عند هاد الناس هادو مشاهدات؟ وعلاش عمرنا لقيناهم يطلعوا لل tendance؟ علاش ديما ال tendance ديالنا المشاكل، ها اللي مدابزه مع عجوزتها، اللي مدابزه مع راجلها، اللي مدابزه مع اختها، ها اللي مدابزه مع امها، اللي ساخط عليها امها. علاش هكا كتخليو البراني يتشفى، كتخليو البراني يضحك عليكم؟ علاش حتى حنايا ما نوريوش القدرات ديالنا والكفاءات ديالنا؟ حنا تبارك الله المغاربة ذكيين، عطا الله الاشياء اللي غادي يطلعونا. مش شوف واحد المسالة، اي واحد كيطلع بالزربه راه كيهبط دغيا. راه حلاوتها في انك تطلع دقه دقه، درجه درجه، باش انك توصل لداكشي اللي بغيتي، وحتى الا وصلتي تزيد تطمح لكثر. ماشي الا طاح ليا التفاعل اجي نمثلو انا وياك بحال داك الفيلم اللي كان دار بين ساريكول وولد الشينويه وندى حسيد دوك الافلام كاملين، وداك النزار حتى هو، وديك القايده غيتا ولا شتكون، ياك مات ليهم الحوت، ياك كاع مات ليهم الحوت. شنو استافدوا من غير انهم تشوهوا؟ يعني واخا كاع يبغيو يتوبوا، واخا كاع يتوبوا، واخا كاع نقولوا ان الله غفور رحيم، واخا كاع يقولوا ربي كيسامح وهما تابوا، هاد الفيديوهات كيبقاو كيتبارطاجاو، واخا تحيدهم من la chaîne ديالك كيتبارطاجاو. يعني الشوهه ديالك غتبقى ديما تابعاك حتى نهار تموت. علاش مايل عليها؟ علاش ما ندير من الاول ندير محتوى نقي، محتوى اللي غيخليني نزيد للقدام، محتوى اللي غادي يتفرجوا فيا الناس ويقولوا سير الله يرحم من رباك، سير الله يرحم لك الوالدين. غير هاد الدعيوه راه كتقاد ما عرفتاش. علاش كتخليو الناس يتشفاو فيكم؟ علاش كتخليو الناس يضحكوا عليكم ويضحكوا على المغاربة ويقولوا عليهم مشوهين؟ ها اللي كيقول مشوهين، ها اللي كيقول مشعوذين، ها اللي كيقول سحارين، ها اللي كيقول ممثلين، ها اللي كيقول. علاش؟ انا والله الا هاد الموضوع كيدورونجيني والله. بالعكس، علاش ما نديروش محتوى نقي كيتفرجوا فينا وليدات صغار؟ نعلموهم شي حاجة اللي غادي تزيد للقدام، نعلم وليداتنا حاجة زوينة، حاجة اللي يستافدوا منها، يفتخروا بينا. دابا كاع هاد المشوهين وليداتهم فاش غادي يكبروا، في كيفاش غادي يقراو، كيفاش غادي يكونوا في المدرسة، كل واحد صحابهم كيفاش غادي يتعاملوا مع l'entourage ديالهم. شوف امك كيفاش كانت، شوف امك شفتها في اليوتيوب، امك شفتها كتعاطى، كيفاش الاحساس ديالكم غادي يكون؟ انا هادشي اللي باغا نعرف. انا عارفه بلي هاد الفيديو هذا ما غادي يوصل ليا حتى 1000 مشاهده، ولكن ما عنديش مشكل. انا درتو، خرجت داكشي اللي في قلبي، داكشي اللي ضارني، حيت مع الاسف، مع كامل الاسف، فاش كنتفرج في الفيديوهات ديال الاجانب وكنشوف vraiment الناس اللي ماشي مسلمين وما معترفينش كاع بالاسلام وبشكون هو سيدي ربو وشكون هو، وتشوف كيفاش كيتعاملوا، كيفاش كيديروا واحد المحتوى اللي هو زوين، كيفاش كيربيو وليداتهم، كيفاش كيعاملوهم، vraiment كنتاسف، كنقول واش حنا بصح مسلمين؟ علاش هاد الشوهه كاملة؟ علاش؟ والمشكل حتى القانون ما كاينش. لانه انا كنتمنى تكون vraiment شي لجنة اللي تحبس علينا هاد الشوهه، تحبس علينا هاد الشوهه، هاد المنكر اللي ولينا دابا كنشوفوه في اليوتيوب. وليت كنحشم انني ندخل اليوتيوب ونشوف شي حاجة ما تماش. بركة من العناوين الكاذبة، بركة من الاشهارات الكاذبة. هذا موضوع اخر نخليوه بوحدو، ديال الاشهارات الكاذبة. ديال انا شخصيا شحال من produit جربت كاذب، مغشوش، ما هواش، ما تماش. هذا نخليوه، هذا الموضوع نخليوه à part. حنا دابا كنهضروا على هادشي ديال الشوهه. علاش ما نديروش محتوى نقي؟ علاش ما نديروش يدينا في بعضياتنا ونحاربوا التفاهة؟ ولو يبان لك العنوان، ولو تبان لك الصورة المصغرة مقاده والعنوان attirant، ما ندخلش، ما نتفرجش، ما نعطيهش قيمة، حيت حنا اللي كنطلعوهم، حنا اللي كنخليو لهم الفرصة فين يزيدوا بهاد التفاهة. سمحوا لي بزاف على هذا الفيديو. نتوما كنتو كتوقعوا انني نهضر لكم على شي تبركيكه جديدة، على شي خبر جديد، ولكن سمحوا لي بزاف، حيت هذا الموضوع كيضر في الخاطر. كنتمنى اننا نحاربوا التفاهة، حيت والله العظيم الا مع كامل الاسف ولينا كنحشموا ونقولوا بلي راه حنا مغاربة، حيت كما كيقول لك حوته وحده كتخنش الشواري. خصنا نديروا اليد في اليد، نحاربوا هاد المكاريب هادو. واللي متفق معايا يخلي لي commentaire لتحت، ونشوف les likes ديالكم الا بصح عجباتكم هضرتي وبغيتو نديرو بها كاملين. شكرا لكم بزاف على المشاهدة، نتلاقاو في فيديو جاي.